شو رأيك آخذ حسني؟ مجنون ما مجنون، بس بيسوق سيارة على الأقل. ميماتي، خلي الموضوع بيناتنا، هو عن جد مجنون. لا تقولها معلم، معناتها يبقى هون. طيب ميماتي بيبقى هون. لا يا معلم، ما قصدت هيك. واحد موسوس مثل تركي كيف بيشغل بجنبه واحد مثل هاد؟ فكره موظف صحة، وقبل ما يجن كان موظف صحة. وانت منين بتعرف هالشي؟ ما نيمني للصبح يا ميماتي، حكالي. ونحن مفكرينك عم ترتاح يا معلم. خلص برتاح. معلم الفطور جاهز. عنا شغل سوا. أنا ما بقدر أبدأ النهار بشكل صحي بدون فطور يا سيد ميماتي. فطار وبعدين بنطلع. تفضلت معلم.